Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que la vidéo elle est exceptionnelle parce que là j'ai décidé il y a quelque temps يعني نجبد روحي من يوتيوب. قلت لكم باسكو المطالب اللي كنت نطلب فيها انا في القناة وعلى الاسف رانا بدينا نشوفوا العواقب تاعها فيما يخص الخدامين غير شرعيين، يعني لي ترافايور كلونديستان. جو بريسيز كلونديستان اللي ما يفهمش هذه الكلمه هادو بالاخص شكوبيستانيين ندعيهم يعني نطلب منهم يروحوا جوجل ويفيريفوش معناتها كلونديستان الغير الشرعي، ستادير الناس غير شرعيين. الغير شرعيه هذه اي دوفني كونتاجيوز دوبي تري لونتون. دونك كنت سمعتوا بالمشكل تاع فقيق والعرجه بالاخص، ماشي فقيق، حنا فقيق ماشي مشكل تاعنا. راكم راح تسمعوا بروشينمون بالمشكل تاع الفيلاج كي ان بتي بو او نور اللي عنده لا ميم كونفيغوراسيون اي لي ميم بروبليماتيك، سيتادير اراضي جزائريه مستغله من طرف شكوبيستانيين، وكاين اراضي في السود تاع تلمسان. راني درت لكم واحد لا بوبليكاسيون وين شفتوا ارض، نص الارض هذيك تاع الفلاح المروكي هذيك في الجزائر، دونك داير فيها البطاطا ولا داير فيها الشجر ولا جون سي با. المهم هاد لي زابيغاسيون فرونتاليير من يعني من حسن الجوار ومن باب يعني العقلانه والعقلانيه لازم الانسان يفيتي هاد المشاكل. ستاديك سوا من جهه التوانسه ولا من المروك، ميم المروك اوميم اذا يلقاو دي زابيغاسيون دو سو تيب لا ندعوهم، يعني جو لي انفيت ا لي ريكتيفيي. باسكو علاه كي تكون لا مبالاه ولا تكون عندك مشاكل من هذا النوع، ستادير واحد ساكن في حدود وساكن في بلاد وعنده جنسيه في بلاد ويدخل يخدم ولا يدير اشياء يعني استغلال ولا يدير كما يقول لكم دي زاكتيفيتي، تكون عنده يعني حركه تجاريه ولا عمل في البلاد الاخرى بطريقه عفويه هكذايا، ما عندوش ورق، ما عندوش كوارت وما عندوش دي زوتوريزاسيون، سيتادير سي ان كومبرومي هكذايا بين دولتين، بصح ما عندك حتى ورقه ماشي حل. ستادير لازم تلقى حل ديفينيتيف للوضعيه تاعك. هاد الناس هادوما 60 سنه ايفيكتيفمون هما يستغلوا هذيك الارض. دونك جو في ريفونير لو بوركوا دو كومون كيفاش صارت القضيه هذه، باسكو اون اونتوندو غران نيمبورت كوا، رانا نسمعوا دي سبيكولاسيون، نسمعوا ناس يهضروا، نسمعوا يعني ان بتي بو دو تو. نعطي لكم لو بوركوا دو كومون وعلاش صرا المشكل وبدايه هذا المشكل. ما ندخلش في المتاهات تاع شكوبيستانيين اللي قال لك اراضي مغربيه ما اراضي مغربيه. هذا المشكل شوفوا مع المخزن. وعلاش شوفوا مع المخزن؟ باسكو في 72 نهار اللي ترسمت الحدود حسن دو قبل لو ديسان ايتي افيكتيف، كاين مرسوم موضوع في لونو يكسبليكي باللي القمه نتاع الجبال الواد الشمال تاعو جزائري والجنوب تاعو مغربي، ومن تو تي ديسيني، تو تي بلانيفي. حسن دو في هذاك الوقت حب يسيي يدير عفسه، حب يسيي كما يقول لكم، حب يسيي يدير شغل اون فانت. قال ا ليبوك البومدين قال له يتسمى ما عنديش برلمان وما عنديش يعني كما يقول لكم لي شومبر ومنا ما نقدرش نفوتي عليه، ستادير انا نقابلو بصح نهار اللي ناسس برلمان نفوتي عليه. نهار اللي صرا نعاودو اون فا افونسي دون لو طون، قعدت الحاله معلقه. ولكن كاين لكن الوثيقه موضوعه في الامم المتحده وقابلتها الامم المتحده، ستادير الجزائر ما رفضتش، مروك ما رفضتش، موقعه ولكن elle n'a pas été votée يعني effectivement par un parlement. كوتي الجيريان وي، كوتي مروك قعدت معلقه القضيه هذه. نهار اللي زعما المروك دار برلمان ودار منا اون بسودو كما يقول لكم ماشي ديمقراطيه، ستادير حكومه هكذايا. البرلمان هذاك نهار اللي تحلت الحدود في 91 فوطا، قبلها في 89 قعدت في قيد الدراسه وترسمت وتفوطات وخرجت يعني كما يقول لكم كيفاش يعيطوا له دوكيمون رويال هذاك عندهم نسيتو، يعني الحدود مرسمه نهائيا، سادير نتوما قابلين مدفوعين في لونو قابلين. دوك اللي افونسي كسا سوا كوتي الجزائر اللي افونسي بشبر اغريسيون، وانا ما نقبلش بلادي تاغريسي. دوك هذه النقطه يعني لازم نكونوا متفاهمين.
انا ما نسحقش ما عنديش كجزائري دي بريتونسيون سور فو تيريتوار ديجا رانا حاصلين حنايا بلا غروندور دو نوتر تيريتوار اللي داير 4 مرات ولا قريب 5 مرات بلادكم ديجا حاصلين حنايا بدي فيلاج الجيريان روكولي يعني لازم نلقاو لهم حل نزيدو اون فا فوار دو لا بريتونسيون باش نضموا لبلادنا دي فيلاج تلكو فكيك ولا اش من افقر القرى في المروك وشعب امي نزيدوا على روحنا الحالات الاجتماعيه ستادير لي كا سوسيو احنا ما راناش مخصوصين هذا الشيء دونك جو في او فور ا ميزور اسيي دو ديفلوبي كيما قلت لكم دونك قبلها المروك قبل حنا قبلنا كسا سوا اون اغريسيون من جهه الجزائر فرونتاليير ما نقبلوهاش وما نقبلوش اون اغريسيون فرونتاليير من جهه المروك سيتادير واحد فيكم يبوجي بشبر سيتادير ا بارتير دو 18 غدا ان شاء الله مروك يفول لو سول هذاك السجن واذا الى فولي لو سول بطريقه مشبوهه النحاس ياكلو الرصاص ياكلو البلوط سيتادير راكم حين تعطيونا لوكازيون باش نشبعوكم مخبط وقزول وعصا كيما تقولوا نتوما دوك نو دوني با لوكازيون هذيك اللهم كل واحد يقعد في دارو بابو مغلوق وشي ما حد شي ما شاف شي ما سمع بشي دونك l'ultimatum algérien تاع 18 كيفاش بدات القضيه راني درت لكم لا بوبليكاسيون اللي جازت من قبل جو فوز انفيت على روغاردي كانت في ولايه النعامه لي فيديو سون ديسپونيبل في القنوات في قناه في يوتيوب وسون ديسپونيبل في قناه الشروق قناه النهار واشياء من هذا القبيل دونك هاد لي فيديو هادوما il vous explique باللي الجمارك تاع ولايه النعامه هاد لي ديرني طون دون مانيير انورمال ولاو يلقاو تدفق كبير جدا للمخدرات ولاو يعني سيتي انورمال ولايه النعامه على بالنا حنايا من جهه تاغيت ومنا بالشهر ومنا يدخل شويه مي سيتي كيما يقول لكم دي كونتيتي ليميتي ا كيلكو سونتين دو كيلو انويل ستادير الكبير من الكيف كان يدخل في الشمال ستادير في من جهه تلمسان والنواحي هذوك دونك الاخوه كما كنت نقول لكم دونك منطقه النعامه بالاخص منطقه النعامه منطقه بشاروسي شهدت تدفق المخدرات يعني بطريقه يعني كبيره بالبزاف دونك سكي ا ديجا كومونسي ا بوسي لي جي جي اف والجمارك لي فورس دو سيكوريتي ا كومونسي ا شيرشي لو بوركوا دو كومون c'est-à-dire normalement d'une manière classique المخدرات في الجزائر تدخل من الشمال دونك تهبطت بزاف لتحت depuis quelque temps عندها واحد نقدر نقول واحد 6 شهور عام دونك ils ont poussé le bouchon plus loin ما كانوش حقيقة يستناو الضربة من تجي بين يعني فقيق وتاغيت باسكو يعني كانت بيناتهم لي غارد فرونتيير في هذيك المنطقة بيناتهم وبين هاد الفلاحين المراركة اللي كانوا يخدموا في منطقة العرجة علاقة كونفيونس ستادير كانت بيناتهم علاقة ثقة يسو كروازي السلام عليكم اي بي شاكان فاغي ا سون اوكوباسيون يعني يافي اون توليرونس من جهة الجزائر يعني من طرف الدولة دونك العناصر تاع جي جي اف كانوا يطبقوا يا با بروبليم يافي با بروبليم ما كانوش يستناو منهم يعني هاد الضربة تجي بهذه الطريقة واش كيسكي اتيري لاتونسيون كيما درت لكم في الوثائق ولو ليان تاع لا بوبليكاسيون اللي جازت من قبل ان جور لو بوست تاع لي جي جي اف كاين ان غران بوست فرونتاليي في تاغيت ولاية تاغيت وكاين كالكو بوست افونسي صغار فيهم بعض العناصر في الجبال يعني اون فادير يعني في الليل حقيقة منطقة العرجة ما فيهاش الي ديميليتاريزي دوك نعاود نولي لكم بوركوا الي ديميليتاريزي دوك تفهموا علاه دونك كيسكي اتيري لور اتونسيون ولاو يسمعوا دي زيكسبلوزيون ريبيتيتيف يسمعوا طا دي زيكسبلوزيون هكذا دونك لي جي جي اف قالك بون اون اكسبلوزيون دون اون زون مونتانيوز هكذاك سي تري ديفيسيل بالاخص كي تكون يعني لا لومينوزيتي ناقصه دو ديسلي دونك ils ont cherché قال لك يا سا دوري كالكو طون واش لقاو افيكتيفمون بلي لي زوتوريتي تاع المخزن
c'est-à-dire السلطات المحلية تاع مدينة فقيق كومونسي à déminer les zones à côté العرجة، c'est-à-dire بداو يكبروا في المنطقة الفلاحية هذيك. دونك باش تبدا تكبر اوتوماتيكمون t'as pas le choix، c'est-à-dire تخدم بلي ديتيكتور quand tu repères يعني tu mets des petits drapeaux pour repérer les من هذوك، ومن بعد كاين واحد الطرق اخرى تقدر تستعملهم، c'est-à-dire tu mets un véhicule avec une perche. ومهم كاين واحد الطرق ما ندخلوش في الديتاي هذاك. حكموهم اون فلاك، نو ما حكموهمش اون فلاك، استغفر الله يا ربي، اللي زو اوبسيرفي دو لوان، قال لك تيا اي سون تران دو ديميني، خلاوهم صابوهم بلي ابخي لو ديميناج دوك بداو يغرسوا شجر جدد تاع نخيل زيتون، بداو يكبروا في الارض. سيتادير انايا بلادي ارضي رزقي ماتوا عليها 1.5 مليون شهيد، خليتك تكسبلواتيها لوجه ربي، سيتادير من باب ماشي الأخوة، من باب الإنسانية، باسكو مدينة تاغيت ومدينة فقيق يعني بيناتهم نسب كبير بالبزاف، ستادير سا ميطون با أنا أكتويلمون ناس تاغيت يساندو ناس فقيق، ماشي قاع بالك معظمهم، مي أوتوماتيكمون بيناتهم نسب، صاري لها كيما المناطق الحدودية الأخرى، هذا واحد أختو هنا، واحد خالته هنا، واحد عمو، سي دي كوزان، ستادير سا ميطون با قاع يبدا يعني يوقفوا معهم ولا يساندوهم افورس دي ضرب كيما يقولوا. دونك صابوهم بلا يكبروا في الارض، داكور. دونك ايزون كيما يقول لك رومونتي للانفو هذه لا هيرارشي تاعهم قالت لهم بور لانستون نانترفوني با، قعدوا فوز اوبسيرفي شوفوا واش كاين. دونك واش صرا اوتوماتيكمون لي غارد فرونتيير تاعنا او ليو في البوست افونسي هذاك في الجبل يحطوا 2 3 ولا 4 عباد، ولاو يحطوا 10 15 ايباربيي تونو دو كاموفلاجيتو ليله نهار فيزيون نوكتورن، ولاو يعسوا فيهم. سا سي افيري بلي هاد بعض سكان فقيق ماشي الفلاحين بالك، الله اعلم، جي 200 كلوش ماشي الفلاح هذاك اللي راكم تشوفوا فيه في لي فيديو، لو فيو اللي عنده بلوس دو 1000 بالمي، هذاك خدام على روحو. بعض الناس فقير واحد اخرين استغلوا هذه الفجوه هذه، سيتادير لو سونتي هذا بينيترون اللي دخل في الجزائر. قال لك تيون، قال لك لي غارد فرونتيير الجيريان اون لابيتود دافوار دو فاي فيان في لو كوان هذايا. دونك ils se sont dit tiens on exploite هاد لو فيلون، c'est-à-dire les gendarmes algériens موالفين يشوفوا الناس جايه من المروك داخلين خارجين، قال لك دونك يفون با نوز اميردي اون اكسبلوات هاد لا فاي في السيستم. دونك واش ولاو يديروا بعض السكان بعض الشباب ولاو يعني يزون نوي دي ليان مع مهربين تاع مخدرات من الشمال المروكي، اللي ولا تري ديفيسيل بوغ دو باسي في لا بوند فرونتاليير نور، باسكو مع الطرونشي اللي حفرته الجزائر ويعني تشديد الحراسه ايتو سي دوفني تري ديفيسيل بوغ ديكسبلوتي لو نور. دونك لقاو دوطخ فاي من تحت، ولاو يجوزو ميم من موريتانيا من تحت واحد الوقت نهار اللي كانت الكركارات الحاله محلوله. دونك يزون اكسبلوتي ينبوشوها لي جون، غراوهم بالدراهم، قال فوالا تخلص مليح ولا تجوزنا الكيف. واش لقاو في الليل باللي جماعه زوج حاشاكم زوج ثلاث بغال ان بوتي فييكول راكم شفتوا عندهم هذوك لي بوتيت موتو افيك دي بان من اللور، ولاو يدخلوا الكيف يافونسيوه يجوزوا من هذيك المنطقه في الليل، يخرجوه يشارجيوه دون دوطخ كاميون بلو غران ان بو بلو لوان، يعني او فان فون دو الجزائر ماشي بعيد على ولايه نعامه. ils ont fait des liens هادو تيسي ان ريزو، ولا كيف يدخل عسوهم اون فوا دو، عطاو لانفو للديوانه، عطاو لانفو للديوانه الجزائريه. دونك قالوا لهم تيا يا تيل فييكول راهو جاي في لا روت ناسيونال تيل جور. دونك ولات الديوانه الجزائريه تعس الا في دي سيزي كاليتاتيف، الا في ريالمون دي سيزي كاليتاتيف، و او ميم طون كانوا يستناو يعني لو غرو بوني، بصح لو جور وين طاحوا في لو غرو بوني وين طاحوا في افير صحيحه. واش لقاو خاوتي؟ لقاو الكيف فيه السلاح الداخل ومتفجرات، سيتادير على بالكم سي تري ليي، سي تري ليي لو كريم اورغانيزي. سمحوا لي لا بوتي تايتل كي لو كريم اورغانيزي سي تري ليي لو كريم اورغانيزي لو ترافيك ولو ترافيك دو دروغ. هادو دايما معروف عالميا باللي
ولو تيروريزم يعني سي ليي، سي دي ريزو. تشفاو العور هذاك الحاج مالبورو اللي قتلوه، اللي كان يخدم في السود، كان يعني الارهاب يعني والجهاد يعني الجماعه المسلحه وباراليل يبيع المالبورو. دونك لو ترافيك دو دروغ، لو كريم اورغانيزي والارهاب التيروريزم مارش اونسومبل، سا فا دو بير. هاد الناس هادوما بهم الدراهم، ما بهم لا دين لا مله لا حاجه اخرى. دونك طاحوا عليهم GGF، طاحوا سور لو كوان، حكموا جماعه. هادو الناس العرجه لي فيديو اللي راكم تشوفوا فيهم نو بارلون با دو سا. وعلاه المخزن اللي طابي ما سكت وما هضرش؟ باسكو على بالو بلي لي كارت فرونتيير الجيريان عندهم الناتو، راهم حاكمين واحد 4-5 عباد في اون اوبيراسيون دو نوي، طاحوا عليهم حكموا كيف، والسلاح والمتفجرات راهم في السجن والتحقيق في ولايه بشار، في السجن تاع بشار. هذه يعني انفو نعطيها لكم. وعلاه الناس راهم يديروا لي فيديو هادو ما هضروش على القضيه هذه؟ هادو ولاد فقيق على بالهم يلو صاف بيرتينامون. هاد الفلاحين هادوما كي شافوا هاد التحركات ومنا باسكو ما يكذبوش عليكم، عاسين كانوا عاسين العرجه. كي تكون عندك كيما العرجه هاديه، وعندك كيما راهو يقول الانسان هذا قال لي قال لك عندي 10,000 ولا 11,000 بالمي، دير عساس من بعيد ياسو في الليل حاشاك الكلاب. شفتو داروا يزومي دي باريير دي باربولي ولا تاع اصل الارض هذيك. يصاف بيرتينامون بلي يا لو ترافيك. سكتوا باسكو منطقه فقيره جدا، دونك تو تي بون بوغ راماسي لو لارجون. هاد القضيه ما يقولوها لكمش، المخزن ما يقولوها لكمش، والمخزن راهو ساكت ضرب بالنح، باسكو على بالو لو كان يريكلامي حاجه اوفيسيالمون مع الجزائر. الجزائر يجبد القضيه، قال ها هم حكمنا 5 ولاد فقيق مرتبطين بشبكه ارهابيه، يعني شبكه تاع ترافيك وشبكه تاع بيع الكيف. ولاد فقيق واش جاب ولاد فقيق مع الشمال تاع المغرب اللي يخدم الكيف. دونك بور فو دير كو تو تي بون بور فير دو لارجون. هذه خاطر نقطه لازم تفهموها. وكاين واحد السؤال واحد اخر الجزائريين بوكو دالجيريان يبو سبوز لا كيسيون، يقول لك علاه هاد العرجه هذه بويسك سي اون تيغ كيما يقولوا تري فيرتيل، فيها النخل الله يبارك، فيها الماء، وعلاه لاجيري لا با اكسبلوتي؟ على بالكم وعلاه؟ دوك تو سامبلومون يعني لا ريبونس سي اوسي بيت que la question, quoique il n'y a aucune question qui est bête, parce que c'est une zone معمرة بلي مين. تسمعوا الحوادث والكوارث اللي صارت في يعني سورتو بالاخص في منطقة تاغيت زمان. جو vous invite à regarder sur Google, vous tapez enfants mutilés par les mines ولاية بشار، بالاخص في المنطقة هذيك. فرنسا على بالكم على كونستروي لا لين شالي موريس، بصح مومون دوني كي ولات يعني لو تيران ايتي تالمون اكسيدونتي مونتانيو روكايو، دونك ما قدرش تبني لاشين هذيك، بناتها جوسكا ان سارتان نيفو. ابارتيغ دو منطقه ايش حتى الفقيق وهبط حتى ولايه تندوف، سيتي لي مين، سيتي دي شون دو مين. دونك لا زون هذه ميني معمره بلي مين. سي ان نو مانس لوند. الحكومه الجزائريه على بالها بلي لا بوينت هذه دو لا بالموري هذيك الزون، هذيك لا زون معمره بلي مين خاوتي. دونك سي اكستريمون دونجورو، اكستريمون دونجورو. سي بور سا كو جامي يعني ما سمعنا بلي فلاح ولا اون فيرم ايتي كريي في هذاك الكون. لي سول كي ايتي يعني تيميرير صدموا خدموا تما باسكو زافي با لو شوا. الفقر على بالكم فقيق، فو تابي سور جوجل ولا يوتيوب فقيق لا فيل لا بلو بوفر دو ماروك، سي لا فيل لا بلو بوفر دو ماروك. الناس فقراء ما كاش، ما عندهمش. دونك يزافي با الشوا، قال لك مين ولا با مين ندخلوا نخدموا على ربي وخلاص. الحكومه الجزائريه خلاتهم، قالت لهم هذا الشون هذا نقود فيه المينات لداخل، اذا راكم حابين تخدموا الله يسهل عليكم، يعني من باب الانسانيه. والملك بومدين كان مرات كيسبوا في بومدين ويقول بومدين ديكتاتور وكريمينال. بومدين خلى الناس اون فيل اونتيير عايشه من الارض هذه تيتخو دي راسيون. بورتون شكون اللي كان راسو يابس وطني كيما بومدين؟ بصح خلاكم لله في سبيل الله. بصح كي ولات في السلاح وتدخل المخدرات ولا غرونديسمون دان تيران اللي ما شاورتوناش، والتيران هذا رزقنا. جو فو دوموند بلوسك نتوما راكم تهضروا وديروا الفيديوهات ديال المخنزيه، ارفعوا قضيه في لاهي، ارفعوا قضيه في لوني قال نوزون سبولي. واش يوقع فيها؟ يفون تونفويي
une délégation du matériel télémétrique, du matériel topographique, où vous allez voir. C'est fort possible, gars, vous allez être étonné, même vos frontières vont reculer. Donc le Makhzen ne va pas jouer le jeu. Le Makhzen ne va pas réclamer. Mais il va réclamer, parce qu'à la belle impérativement, dans les vidéos, سمعتوا هذاك الفلاح قال لهم الحكومة المروكية الحكومة الجزائرية قالوا لنا خليو لو 18 الحكومة المروكية قالوا لنا خليو لو 18 باسكو صار اللي خاسرين دافونس ما كاش اللي يوقف معاك حدود مرسمة دفعتوا الدوسيي سيمية حسن دو فوط عليه البارلمون تاعكم في 91 باسطا سي فيني تحط شبر الرصاص نقطة النهاية. هذا ما كان كل واحد في دارو خاطي كما يقول لك غلق باب دارك لا تخون جارك. دوك ولات في الترافيك نغلقوا باب دارنا ولا نخولوا جيراننا. وفيما يخص واحد الانسانه في البوبليكاسيون ماشي لا ديرنيير لافون ديرنيير قالت لي سي دي بوف مالورو منا جو فوز انفيت نعاود نديرها لكم في لي ليان قبل ما تقول لي سي دي بوف مالورو ندير لك لا ديرنيير مانيفيستاسيون اللي داروها في فكيك يقولوا الصحراء مغربيه شرقيه وغربيه. Je traduis, le Sahara est marocain, que ce soit celui de l'Est ou celui de l'Ouest. C'est-à-dire celui de l'Est, je vous invite à voir pour le Mkhazemia, c'est quoi Sahara Sharqiya? C'est Tindouf ou Bishar. C'est-à-dire à l'Ouest, les pauvres malheureux, trop je réclame Bishar ou Tindouf, donc automatiquement, dans la manifestation, vous avez signé un arrêt de mort jamais tous les jours. وهذا الحمد لله يا ربي الجيش الوطني الشعبي تاعنا نيتواي وطهر منطقه من اراضي الجزائريه العزيزه اللي نفتخروا بها. وحنايا النخل هذوك شفنا في الفيديو كسرتوهم وحرقتوهم كسروا ولا حرق سي ان شون دو مين. وحنا بلادنا الله يبارك تمو كبيره اكبر بلاد في افريقيا واكبر بلاد في العالم العربي واكبر بلاد في كيما يقول لكم le bassin méditerranéen. Donc, Arabie Ziada ou les Machi Ziada, je vous invite aussi à regarder les palmeries algériennes. روحوا تشوفوا راهي رايحه 600,000 نخله في الجزائر ولا 600 بلوس. راح نقلب يقول لك بلاد مليون نخله الجزائر. دونك حنا فكيك 10,000 ولا 1000 palmiers de plus d'une qualité inférieure à la واش عندنا في الشرق. On n'en veut pas. On n'en veut pas. اللهم tous les postes avancés تما وان شاء الله نديروا لكم كازيرنا بون فير اون بيل كازيرنا افيك اون بيل بيس داتيريساج ونقابلوكم تما بالمدافع ان شاء الله. والراجل فيكم الى افونس نقطه للنهايه. وفوز الي فواغ طوبول المخزن راهي تقرا وتجبر بينهم يطبعوا الناس بصح با دو ديكلاراسيون اوفيسيال باسكو ديكلاري اوفيسيالمون نجبد لك الخمسه اللي راهم في الحبس ولا تفكيك بالكارد ديدونتيتي تاعهم ولا ديكلاراسيون فيديو تاعهم نقدمهم للهيئات الدوليه سي جو فولي تروح تريكلامي في لوني ولا في تقعد على القرعه كوم دابيتود. والسلام عليكم.